بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى، فإن من اتقى الله وقاه وأرشده إلى خير أمور دينه ودنياه. وتقوى الله جل وعلا عمل بطاعة الله على أمر من الله رجاء ثواب الله، وترك بمعصية الله على أمر من الله خيفة عذاب الله. عباد الله، يقول الله تعالى في كتابه العزيز: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون، نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. عباد الله، هذه الآيات الكريمة جاءت تحمل بشارة عظيمة جليلة القدر، بشارة لأولياء الله تعالى وأصفيائه من عباده من لزموا طاعة الله واستقاموا على دين الله وأخلصوا دينهم لله وثبتوا على الحق والهدى إلى الممات. تحمل بشارة عظيمة لهؤلاء، وفي الوقت نفسه عباد الله تحمل تمشيطا لغيرهم ممن يتلو هذه الآيات البينات ليتأسى بهؤلاء ويتصف بصفات أولياء الله الأصفياء، ليكون من أهل هذه البشارة وليحظى بهذا الخير العظيم والإنعام العظيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا، هذه صفتهم وهذه حليتهم وهذا شأنهم، الإيمان بالله تعالى، وهو يعني صحة معتقد وسلامة إيمانهم وتمام إخلاصهم وبعدهم عن الشرك قليله وكثيره. فأعمالهم لله خالصة، وطاعتهم وقرباتهم يبتغون بها وجه الله جل في علاه، ثم هم في استقامة دائمة وملازمة لطاعة الله جل وعلا مستمرة ولزوم بصراط الله المستقيم. هؤلاء عند مماتهم، عند نزول الموت بهم، تتنزل عليهم ملائكة الرحمة، ملائكة البشارة، ملائكة التهنئة بالخير في تلك اللحظات العصيبة الحرجة. وفي تلك اللحظات يجتمع على المرء خوف وحزن، خوف من المصير الذي هو صائر إليه، وحزن على ما هو تارك من أهل وولد ومال ونحو ذلك. فتتنزل عليهم الملائكة تحمل بشارة عظيمة وتهنئة كريمة تدخل بها سرورا على قلبه. تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا، ألا تخافوا مما أنتم قادمون عليه ولا تحزنوا على ما أنتم مفارقون. أما القدوم فعلى رب كريم رؤوف رحيم وفوز بالجنان ورضا الرحمن جل وعلا. ولا تحزنوا على ما أنتم تاركون، فإنهم في حفظ الله وكتابته ورعايته. وأبشروا بالجنة، تبشرهم الملائكة في تلك اللحظات العصيبة بالجنة، أي أنتم من أهلها لأنكم عملتم بالأعمال الموصلة إليها وبعد عن دين الله واستقامة على طاعة الله جل وعلا، وتبشرهم بجنات النعيم. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا حفاظا للعباد، له معقبات بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله، أي بأمر الله سبحانه وتعالى. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا حفاظا ومعونة، وفي الآخرة في مواقفها العصيبة وأهوالها الشديدة. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ثم يخبرونهم ما أعد الله سبحانه وتعالى لهم في الجنات من عظيم العطايا وجميل الهبات وجزيل المنن، وأن لهم في الجنة ما تشتهيه أنفسهم وتطلبه نفوسهم وتطيب به خواطرهم وتلذ به أعينهم،
جنات النعيم هو النزل، أي ضيافة وإنعاما وإكراما من رب غفور رحيم، غفور لذنوبهم رحيم رؤوف بهم. عباد الله، جدير بكل مسلم ناصح لنفسه أن يتأمل هذه الآيات الجوامع التي تحمل بيانا للصراط المستقيم وبيانا لثواب المعد لأهله في جنات النعيم. جاء في صحيح مسلم عن سفيان بن عبد الله الثقفي رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا بعدك، قال: قل آمنت بالله ثم استقم. هذا هو دين الله، هذا هو دين الله، وهذا هو الإسلام، وهذه الكلمة تجمع الإسلام كله. قل آمنت بالله ثم استقم. الإسلام عباد الله عقيدة وشريعة، علم وعمل، إيمان وتقرب إلى الله تبارك وتعالى. نسأل الله جل في علاه بأسمائه الحسنى وصفاته العليا وبأنه الله الذي لا إله إلا هو أن يرزقنا أجمعين إيمانا صادقا واستقامة على طاعة الله وثبات على دينه إلى يوم نلقاه. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب واستغفروه